يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الاستثنائية من برنامج الأردو للعرب. هذه الحلقة هي جلسة حوارية ودردشة مع بعض الأصدقاء والإخوان. هي حلقة توعوية نتحدث فيها عن بعض الفروق والمعارضات اللغوية والتداخل اللغوي بين اللغة الأردية واللغة العربية، وخاصة أن اللغة الأردية هي التي كانت عالة على اللغة العربية. اللغة الأردية هي لغة حديثة نسبيا، وقد اعتمدت كثيرا على المفردات العربية، ربما بثلثها أو أكثر من ذلك، كما هي حالها حال اللغة الفارسية. اللغة الفارسية ربما تعتمد على أكثر من 60% من مفرداتها على اللغة العربية، ولكن هذا لا يعني أنها استوعبت مفردات العربية بنفس سياقها، بنفس مضمونها، بنفس معناها، بل استخدمتها بمعاني مختلفة أحيانا، وأحيانا بمعاني متعارضة تماما مع معناها العربي. فقد تكون الكلمة بذيئة جدا باللغة العربية، وتكون في الأردية ذات معنى طيب جدا، وتكون على سبيل المديح، وقد تكون شائعة جدا على الألسن، وربما إذا سمعها مواطن عربي يضحك، وهذا شيء شائع جدا ولا يجب أن يكون فيه أي مشكلة، لأنها لغة مستقلة تماما، لها سياقاتها الأخرى، لها ثقافتها المختلفة، لها بيئتها المختلفة. في هذه الحلقة سنتعرف على شيء يميز الشعوب الشرقية كلها، منها الشعوب العربية. يعني لا هذا الشيء لا يخص باكستان وحدها، أو لا يخص الهند وحدها، أو من يتحدثون باللغة الأردية، بل معظم الشعوب الشرقية إذا رأت رجلا أجنبيا لا يفهم لغتها، أول ما تبدأ بالسخرية منه، ربما تسمعه بعض الشتائم، بعض الكلمات القبيحة، على سبيل السخرية، على سبيل الضحك. يعني ربما إذا شاهدنا أجنبيا أو إنجليزيا يمشي في شوارع بلادنا نقول له تأكل تبن أو هكذا ونضحك عليه. وهذا يحصل حقيقة، ويتعرض له جميع من يسافر إلى البلاد الشرقية، وخاصة حين يتعامل مع ذوي الثقافة القليلة. ربما يقول له كيف حالك يا حمار، وهم يضحكون، وأنت لا تفهم أنهم يشتمونك، وإنما فقط يكون ذلك على سبيل التسلية، وأنت تضطر إلى مسايرتهم لأنك لا تفهم ماذا يقولون. ففي هذه الحلقة سنتعرف على بعض الشتائم الأساسية الشائعة جدا في المجتمع. طبعا لن نتطرق إلى الشتائم البذيئة التي تتحدث في معاني بذيئة جدا، وإنما الشتائم التقبيحية التي يمكن أن يقولها المدرس لطلابه، يمكن أن تستخدم بين الأب وأبنائه بصيغة يعني لا تكون بذيئة. معنا هنا بعض الأصدقاء الذين يعيشون في هذا الواقع، وبعضهم من القادمين حديثا، وربما قد تعرضوا لمثل هذه المواقف، ولهذا سنتحدث نوعا ما عن بعض هذه الكلمات التي تعرضوا لها، أو ربما تستخدم كثيرا ولا يفهم الإنسان معناها. أول شيء لنعرف يا شباب أن موضوع الشتائم والشتائم في اللغة الأردية تقريبا اعتمدت كثيرا على اللغة الفارسية أكثر من اعتمادها على اللغة الهندية في الشتائم. فمعظم الكلمات التقبيحية تستخدم من الثقافة الفارسية، وخاصة في الفارسية نحن لا نريد أن نفصل كثيرا وننخرط في اللغة الفارسية، لكن في اللغة الفارسية لتنفي الشيء للنفي تقول بي، وهي تستخدم بنفس الأسلوب في الأردية. مثلا إذا أنت أردت أن تقول هذا ليس عنده حياء، تقول بي حياء، ما عنده حياء. أما لإثبات الشيء فتقول با. فإذا أردت أن تقول با حياء يعني هو رجل حيي، بي حياء ليس عنده حياء، فتقول بوجود هذا الشيء أسكب با وجود، يعني مع هذا با وجود أي بوجود، بي وجود بانعدام. فغالبا تكون كلمات التوبيخ هي تقول يعني تنطلق من هذا المنطلق. فمعظم الصفات الأخرى، بما أن المفردات الأخلاقية في اللغة الأردية مشتقة من اللغة العربية، معظمها من الإسلام والثقافة الإسلامية، فمعظمها كلمات إسلامية وكلمات عربية نعرفها، مثل العزة عزت، مثل الحياء، مثل تمييز مثلا. فإذا أراد أن يقول الإنسان لآخر يا قليل الحياء، يقول له بي حياء. بي شرم يعني لا تستحي، شرم هو أيضا الحياء. أنت ربما تعرف كثير من الكلمات التي تسمعها في الشارع، مثل بوقوف، بأخلاق. بوقوف، بأخلاق. تقول مثلا بالتمييز، بد هي باد في الإنجليزية، هي نفسها بد يعني تمييز لا يميز، الذي لا يميز هو الأحمق. بوقوف يعني
لا يقف عند حدود. بوقوف يعني أحمق أيضا، كلها تعني أحمق. بالتمييز إذا كان إنسان يتكلم بكلام بذيء تقول له تمييز سيبات كرو، يتكلم باحترام. تمييز معناها احترام. باحترام أيضا يقولون، باحترام ما سمعتهم يعني مثلا. نعم بغيرة. بغيرة يعني رجل ليس عنده غيرة، بغيرته. بغيرة يعني ديوث والعياذ بالله. بغيرة. نعم. يقولون بغيرته، خاصة إذا كان فاجرا فاسقا ليس عنده غيرة. بغيرة. إذا صار عندنا بأخلاق، بوقوف، بالتمييز. مثلا بعقل، بعقل مجنون، بعقل. أو إذا كان أحمق يعني ليس مجنونا. بدع مثلا كم عقل، عقله خفيف. كم معناها قليل. كم عقل، هي كم عقل يا غبي يعني. مثلا تقول له بوقوف، هي بالتمييز، هي كم عقل، هي بشرم لا تستحي، هذا شيء آخر يعني إذا كنت توبخه على أنه قليل أدب. بغيرة، بشرم، بحياء. لا يرحم يعني ما عندك رحمة. سختها قاسي. برحمة لا يرحم. باقل وللأسف هذه يعني نعم مشهورة. تعرف باقل هو تعرف من أين جاءت؟ البغل. لا ليس من البغل. هو هذه باقل هو طبعا الشخصية العربية المشهورة باقل أعيا من باقل نقول في العربية. هي تستخدم، هي أشيع كلمة عن المجنون أو الغبي. باقل هي كلمة باقل، هي الكلمة العربية يقولونها بالقاف. باقل البقلة باقل أيضا. نعم. علاقة بالبقلة، وإنما هي مشتقة فعلا من باقل. من باقل إن شئت كان أعيا من باقل، وإن شئت كان أبلغ من سحبان واعي. لكن أيضا الكلمات التي يعني إذا أراد إنسان أن يشتم امرأ آخر فيشتمه يقول له يا صهر. سمعت يا شهاد؟ لا. أصلا يعني المجتمعات الهندية أو طبعا باكستانية مجتمع هندي يعني كان سابقا. المجتمعات هذه مجتمعات متماسكة مترابطة. الأسرة كلها تعيش في بيت واحد، عارفان كيف؟ فعندما يتزوج الإنسان لما يروح يزور بيت عمه بتلاقي كل الدنيا قاعدة في نفس البيت. يعني البيت يعني الأب وأولاده وبناته وصهورته وكلهم ساكنين في نفس المكان. وحتى الأب يمكن الجد إذا عنده أولاد أحفاده متزوجين كلهم بتلاقيهم عايشين في نفس البيت. فلذلك البيوت الهندية يعني كل واحد له لقب. يعني ما في عنده مثلا ابن أخت، لا كل واحد يكون له اسم يعني متعرف عليها في دروس الأسرة. لكن الصهر هو أو أخو الزوجة هذا اللي بينغص دائما على العريس، اللي بيكون قاعد يتفرج عليه بيخرب عليه الشغل. فعندهم يعني يكنون حقد شديد على الصهر. عندنا كيف بيكونوا مثلا الكنة والحماه مشهورة. الكنة في الأردن ساس والعم سوسة. هذا ابن الإحمى مو الصهر اسمه. إيه ابن الإحمى، ما بعرف ابن الإحمى أيا كان. والله أنا كمان باللغة العربية في اللغة العربية نسميه النسيب. النسيب نعم. النسيب زوج الأخت. لا النسيب كلهم نسيب. أي واحد انتسب إلى قوم أي خطب إليهم ابنتهم النسبة بوضوح أكثر يعني ابن حماه. مو ابن حماه، ابن حماه. فالكلمة النسيب هذا أو أخو الزوجة يقولونه سالة. فأنت ربما بتسمع لما واحد بده يشتم واحد بيقول له سالة، يعني هي أقبح شتيمة ممكن تصل. لما يعصب خلاص يفقد صوابه يصيح في يا ابن سالة. هذه سين ألف لام ها، سالة شتيمة. عارفين كيف؟ كمان الشتائم شتائم بأسماء الحيوانات. الحيوانات المستقبحة تقريبا في الشرق كلها نفسها. يعني طبعا تختلف لما انت تروح للغرب، لكن في الشرق كلها الحيوانات المستقبحة نفسها. أكثر حيوان مستقبح طبعا قدة. الحمار يا حمار قدة. وأيضا من الحيوانات المستقبحة الكلب كتة. من الحيوانات المستقبحة أيضا البومة. ألو ليس ألو هو البطاطا، أما ألو بس هم لا يشتمون ويقولون ألو، دائما يقولون يا ابن البومة. ألو كبتة
أولو كابيتا، أولو كابيتا يا ابن البومة، يا وجه البومة يعني على نمط المصريين يا ابن المجنونة. يقولون أولو كابيتا، وكتا لا يقولون كتا، يقولون كتا كبجا، ابن الكلب. يا ابن الكلب. نفسها يعني نفس الحيوان المستقبح. بالنسبة أيضا الخنزير مثلا، الخنزير هذه تكون شتيمة كبيرة. سور. على فكرة الباكستانيين لا يعرفون أن، أو الهنود الناطقين بالأردو لا يعرفون أن الخنزير هو الحيوان الذي نعرفه. الخنزير عندهم هي شتيمة فقط. شتيمة تعني رجل قليل رجل قليل الناموس، ليس عنده شرف، ليس عنده أخلاق، ليس عنده. يقولون خنزير أي خنزيران كافران يعني. أو سور. سور هو الاسم الحقيقي للخنزير. هلا لما هناك قصة، يلا بعدين بحكي فيها طويلة. فالسور هو الاسم الحقيقي للخنزير في الأردو. الحيوان يقولون سور فيشتمون يقولون سور، لكن الشتيمة الشائعة هي خنزير، ولكن لا يعرفون أنها اسم الحيوان، ولكن الشتيمة يعني سور. ومن الشتائم القبيحة، من أقبح الشتائم في الأردو هذه التي لا يقولونها في وجه الإنسان. إذا أرادوا أن يشتموه يشتمونه بظهره، لأنه لو قالوها في وجهه ربما أطلق عليهم النار. كمينة. كمينة هي الهاشتاج. الهاشتاج بتاع انتخبوا السيسي. تمام. يعني هي في نفس المعنى وفي نفس البذاءة. كلمة بذيئة لا تقال في الأماكن المحترمة. نعم، هي تتألف من 3 حروف. عين وراء وصاد، وطبقوها كما تشاء. لا يعني وكلمة كمينة هي في نفس البذاءة، في نعم. نفس المعنى. هو الرجل الديوث، قليل الأخلاق، يعني نفس الشيء. ومثلا هذه أيضا من أشهر الشتائم. هذه طبعا لا يعني عصبية جدا. نعم، لا ينصح باستخدامها. وقد يقولون أيضا عن واحد شرابي، أيضا إذا قلنا أحمق. شرابي معناها سكران. شرابي. وقد يقولون أيضا حرامي، ولكن كلمة حرامي لا تعني، الآن لا يسمعنا أحد يا جماعة، لا، كلمة حرامي لا تعني حرامي يعني سارق. كلمة حرامي تعني ابن الحرام. حرامي يعني ولد الحرام، لا تعني ابدا انه سارق او شيء. نحن اللي اخذناه لما كنا رايحين على السهيل قديش قلنا له حرامي. لك لا. وهذه على فكره شيء يعني يخطئ به العرب. يعني اذا مثلا واحد نصب عليه 5 روبيه في التكسه او كثر عليه يقول له حرامي. لا حرامي هنا عندهم اياها قذف، هذه لا تقال. حرامي في الاردو هي تشور، سارق، تشور. وايضا يقولون شتيمه هي تشور. علي بابا اور تشارليز تشور. علي بابا ولا 40 حرامي. علي بابا تشور ايضا شتيمه معناها سارق. لكن كلمه حرامي تعني ابن الحرام. من الشتائم ايضا في الاردو استخدام الالوان، التنابز بالالوان. يعني عندهم الابيض يشتمونه اذا كان ابيضا. هم لا يعتبرون انفسهم بيض، يعتبرون انفسهم ملونين، يعني لا ادري، ولا يعتبرون انفسهم طبعا سمر، بس هم ملونين. فيشتمون الابيض ويشتمون الاسود. فاذا كان واحد اسود يقول كالا شتيمه، يعني يا اسود كالا. ان شاء الله هذا سنتطرق لها في الالوان، لكن الان تطرقنا لها في سياق الشتيمه. كالا الاسود. وايضا يشتمون بالبياض، يقولون جورا، لكن هنا ياخذونها بمنطق اخر، لان البيض هم البريطانيين وكانوا يحتلونهم. فكلمه جورا عندهم تعني عميل. هو ابيض، يعني جورا هو الابيض، العرق الابيض، لكن هم يقصدون به العميل، يعني انك عميل للبريطانيين. جورا شتيمه ايضا. ويقولون غريب معناها فقير معثر، ليس معناها، يعني هذه كلمه عربيه تستخدم في سياق اخر بمعنى فقير جدا، غريب. وتستخدم ايضا بمعنى يعني غريب، لكن يستخدمون اكثر كلمه اجنبي يعني الغريب. فهذه ايضا تستخدم كنوع من الشتائم. ويستخدمون للواحد، للشخص الرخو الضعيف، يقولون خرقوش. هذه من الحيوانات. خرطي يعني. خرقوش يعني ارنب.
يعني يدل على الخرگوش هو الأرنب. تدل على الضعف هذه. هذه في اللغات الشرقية كلها، يمكن في البشتو، في الفارسي، في العربي كلها، في الأردو كلها خرگوش هو الأرنب، يا أرنب عرفان كيف؟ خرگوش. بالطبع. هاي حالة طبيعية هذا الشعر عادي. ومن الكلمات الخائن مثلا، خائن قد يقول له يا خائن يا كذا، خائن غدار. كلمة غدار تستخدم بمعنى خائن غدار. هي مثلا أمريكا کا جو یار ہے غدار ہے غدار. غدار شو كل من يتعامل مع أمريكا غدار ہے غدار. غدار معناها خائن. بشار لا يزال. أيضا قد يستخدمون كلمة وسخ قذر. غندا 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 غندا، وللأنثى غندي يعني معفن. معفن. وسخ. غندا غندا قاف तुम गंदा है. لا يا زلمة. عفوا بس لا احنا يا ودي بحاول نشد دمي. تربي بالقلم تربي بالقلم. لماذا؟ تفضل. قد يقولون تشوتا. تشوتا انت صغير. ايوه تشوتا موتا صغير وسمين. بس هي كلمة مستخدمة جدا. إذا كانت استخدمت في تشوتا موتا آدمي يعني هذا صغير وسمين، يعني هذه للشتيمة. إذا كانت قد يقول لك ابني تشوتا موتا قرتشي يعني بدي بيت صغير سمين، يعني شيء ململم مضبضب، يعني هذا هنا في على قبيل اللملمة، ولكن يعني على بالكويتي مضلقم. إذا قال تشوتا موتا كذا للإنسان فإنه يعني نوع من الشتيمة. يعني بس الشتيمة يعني محببة ليست موتا، يعني مثلا موتا موتا يعني هي تقال يعني طبلوج. يعني طبلوج. لكن يعني في نقطة كمان حابب أحكيها في النهاية، هو أن يعني لا يجب أن نأخذ كما تحدثنا سابقا أن اللغات هي لغة قائمة بحد ذاتها، تأخذ الكلمات المختلفة. قد تكون الكلمة بذيئة في اللغة العربية ولكنها في الأردو أو في اللغات الأخرى ليست كذلك. يعني قد نجد كثير من الكلمات في الإنجليزية ربما لو أخذتها بمعنى العربي تكون سيئة، ولكن في اللغات الأخرى جيدة. مثلا معنى عمي أبو صالح. دعهم يبحثون عنها، يعني مثلا نعطيهم نحن الكلمة في اللغة العربية ودعهم يبحثون عنها في الأردية. مثلا على سبيل المثال مثلا كلمة أنف في اللغة العربية ليبحثوا عنها في اللغة الأردية ليجدوا معناها. كلمة صالح بس. صالح رجل صالح. والله يا إخوان من يعرفها يكتبها في التعليقات لأنه نريد أن نشير إليهم. وكلمة مثلا برهة من الزمن، الآن تحدثنا عن هذه الكلمة عن الهاشتاج بتاع السيسي. كلمة أرسى في الأردو، أرسى لمبة، أرسى لمبة طويل. وكلمة عرسة في الأردو تعني برهة زمنية. من كنت أرسى يعني قضيت هناك فترة من الزمن. صح. من كنت أرسى جزارة عرسى. وربما في العربية تعني أيضا الأرض الخالية، بعر الآرام في عرصاتها كما يقول الأمير حامل لواء الشعراء إلى النار. وهناك أشياء كثيرة يعني. وهذه المشتقات تعرفون مثلا لو تحدثنا عن الداعية الشهير ذاكر نائق ربما هي أخذت من الأناقة، لكن هي تكتب بطريقة ربما يتخذها العرب للسخرية. لكن علينا أن نعرف أن هذه لغة مستقلة، وهو تعني الرجل الصالح. ذاكر نائك هو الذاكر الصالح، نائك هذه. فلا يجب أن تكون من قبيل السخرية. لا يا هاي لا. ربما هي جاءت من الأناقة فعلا. يعني أنا هكذا أتوقع يعني من هذا المصدر اشتقت، لأنني لم أجد لها مصدر آخر. أنت يعني تقول أسماء الله الحسنى، تقول الله كان أسماء وصفات. أسماء الله الحسنى ليس لها لفظ آخر. الحسن يعني نيك إنسان، هذا إنسان جيد. والله عيب عليك. يلا سيداتي سادتي، فاتنا الوقت وأذن المغرب، والآن يجب أن ننطلق لصلاة المغرب. ونستودعكم الله الذي لا نستطيع ودائع، ونشكر جميع الزملاء الذين كانوا معنا في هذه الحلقة، وإلى أن نلتقي بحلقة أخرى من برنامج الأردو للعرب. نحييكم من إسلام آباد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.